السلام عليكم les amis، لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي ظروف جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد في القناة ديالي هين شانيل. كما كتشوفوا كنلوح فيديو في شهر، في شهرين، في 3 شهور، mais وقت ما انا امتى كنصور، نهار كنكون كاعيه كنبغي نبدل الجو كنمشي كنصور فيديو. هذا هو ال système ديالي الصراحه. فاش كنكون ناشطة وهذا ما كنكونش مساليه كاع، ما كيكونش على بالي. هاد الفيديو هذا vlog بمناسبة عاشوراء. الصراحة حنا مولفين كل عام كل عاشوراء كنقادو القريشلات ديال عاشوراء، mais هاد العام هذا ما صايبناهمش في الدار، ce qui fait غادي ناخذ كلشي من على برا وما غاديش ناخذ بزاف، شوية شوية كيف ما العاده. الوالدة مولفه من البارح وهي تتقول لنا هاد العام ما حسيتش بعاشوراء، هاد العام ما حسيت. صافي عرفتها كتلوح الهضرة كتمعني. قلت لها صافي، ما قلت لها صراحة والو، mais خرجت باش ناخذ ليها داكشي اللي خاصها. الوالدة مولفه التمر، الشريحه، يعني خصها ضروري شوية شوية من الحاجه، قريشلات، شوية المملحات، الحلوة هكا للدراري. المهم خصها تمشي تاخذ طعارج، ضروري اختي الطعارج، الا ما كانوش في عاشوره ما كاين والو. والصراحة une fois تدخلي للسوق راه كلشي كيشهي، لا في عاشوراء لا بلا عاشوراء. المهم خديت ليها الباروك شوية شوية عند هذا السيد هذا. صراحة عنده داكشي نقيقي وداكشي زوين، وحتى التعامل ديالو ما شاء الله غزال. ايوا مع كل مناسبة الله ينجيكم الوالدة كتقول لك خصني نقلع الميادي، ما بقاش عندي القلوعه ديال الميادي، كلشي القلوعات قطعوا ليا، هي كطويهم تجمعهم، خصها تبدل القلوعه. ما فهمتش، كل مناسبة بقلع ديالها. الله يجعل ما يكون جاي عندنا غير شي حد هكا مغدي عندنا ولا هذا، تقول لك خصني قلعه ديال الميده، جيب معاك اللي خارج، كتقول لي جيب معاك قلعه ديال الميده. ايوا جيت ناخذ ليها قلوعه ديال الميده وهذاك transparent حتى هو. المهم هاد السيد بان ليا عنده هادشي غزال، قلوعه زوينين وبال métrage. صافي جيت ناخذ ليها القلع، ما نخسروش ليها خاطرها، لان الربح من الوالدين والخسر من الوالدين. بيني وبينكم الله يخليها ليا يا ربي، امين، ويخلي لكم ما عز عليكم. وانا مهاوشه على الطعارج، خصني ضروري نجي ناخذ الطعريجه، ضروري فيا العرق ديال عبده، ضروري نجي ناخذ الطعريجه ديال عاشوره. الا ما خديتهاش والله الا من ليلة السبت وانا ضارني راسي، خصني نمشي ناخذ طعريجه. خديت البنيات، البنات اختي، بنات خويا، المهم اللي كاين عندي هنايا خديت ليه طعريجه، راه كنتيستي فيهم. المهم عندي تجربه كنتيستي في هكا في الطعارج، كنجرب فيهم انا وبنت اختي باش ناخذوهم. الصراحة اليوم راه عندنا الضياف الغدا، اليوم عاشوراء وعندنا الضياف الغدا، وانا باقية كندور. الوالدة من قبيلة وهي كتصوني ليا سربي سربي، مع كومونديت تريد عند واحد السيدة كدير المسمن ديال الرفيفه زوين. السيدة كتحط في سوق الحد، ملي كتكوموندي عندها اللي بغيتي. ايوا هادشي اللي كاين هنا. تبارك الله الجو ديال عاشوراء ما شاء الله، الدراري ناشطين في السوق، ما تسخايش تخرجي منه. هنا جيت عند هاد السيدة هادي اللي كدير الرزيزه، البغرير، المسمن ديال الرفيسه. هنا كانت كومونديتو عندها، دزت غير باش ناخذوه هكا بالزربه وندوز للدار، لان الوالدة غطيب المرقه في الدار ديال الرفيسه، دارتها بالدجاج. الصراحة كتجي غزاله كتشهي ما شاء الله. ايوا تغدينا سالينا خرجنا، بانوا ليا شي كسيوات في كيشوا، قلت ضروري غادي نمشي ناخذهم. انا ما عرفتش مبليه بالحوايج، كنجي للماريو ديالي عامر بالكساوي، mais والله ما كنشبع. ايوا لا شبعات الكرش كتقول للراس غني. انا راسي قال لي نوضي خرجي، نوضي خسري الفلوس، نوضي خدي كساوي اخرين. صراحة لقيت des ensembles زوينين واعرين، mais هادو كيبغيو شي وحده طويلة، كيجيو غزالين. هادو هما الكسيوات اللي خديت، خديت هادي، خديت ديك البيضة اللي بانت في الاول ديال la vidéo. هذا الثمن ديالهم مناسب، كيشوا دايرة ال solde، يعني كاينين des trucs غزالين غزالين غزالين، كسيوات، des chemises، les kimonos، حاطين داكشي صراحة زوين. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يحضروا في شي مناسبة هكا وتيبغيو شي حاجة بلديه روميه، كاين بحال هكا كيلبسوهم. فوق شي كسيوه بسميطات ولا هذا الحضور وداكشي. كاين كسيوات، كاين les pantalons، الصراحة كاين داكشي غزال في كيشوا، كاين le choix. المهم خديت des trucs تنبارطاجيهم معاكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديالي، ونتمنى يلقاكم في احسن الاحوال، وما تبخلوش عليا ب les j'aime ديالكم، les commentaires، وحتى ال partage la vidéo الى عجبكم، علاش لا. ومن هنا نتلاقاو في شي فيديو جديد. وحتى الناس اللي عاد غيشوفوا la chaîne ديالي تابوناو عندي، فعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وباش حتى انا يكون فيا الحماس باش نبقى نصور لكم وبارطاجي معكم. وخليتكم على خير وبقاو معايا حتى la fin ديال الفيديو، ان شاء الله غتشوفوا des trucs زويونين في la fin ديال الفيديو.